السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة الصف الثاني الإعدادي مع الدرس الثالث في منهج الألجبرا فاكتورايز بيرفكت سكوير. فاكتورايز بيرفكت سكوير ده عبارة عن تراينوميال. عرفنا إن طبعا عارفين معنى كلمة تراينوميال إنها 3 تيرم. إيه بقى الجديد في البيرفكت سكوير ده؟ المرة اللي فاتت خدنا التراينوميال السيمبل والتراينوميال الكومبلكس. البيرفكت سكوير بيبقى تراينوميال، لازم الفيرست تيرم يبقى بيرفكت سكوير وبوزيتيف. ايه بيرفكت سكوير دي؟ ايه معنى كلمة بيرفكت سكوير؟ يعني نمبر له سكوير روت. الفيرست تيرم لازم يكون له سكوير روت. طب لازم نكون عارفين النمبرز اللي لها سكوير روت. البيرفكت سكوير نمبر ال1 ال4 ال9 ال16 ال25 36 49 64 81 100 وهكذا. طيب تاني شرط برضو السرد يبقى بوزيتيف وبيرفكت سكوير، لازم يبقى بوزيتيف. دول كده ممكن نحطهم في شرط واحد، نقول ان الفيرست والسرد ار بوزيتيف ولهم سكوير روت، هاز سكوير روت. طب الميدل ممكن يبقى بوزيتيف ممكن يبقى نيجاتيف، بس لازم يبقى 2 تايمز سكوير روت الفيرست تايمز سكوير روت السيرد. طيب الفكرة الأولى في الدرس ده هيجي يقول لك إيه؟ هيقول لك which of following is perfect square. هختصر كلمة perfect square BS. طب تعالى كده نشوف أول سؤال. 4x square plus 20x plus 25. عايزين نعرف ده perfect square ولا لا. نسأل نفسنا الفيرست تيرم بوزيتيف وله سكوير روت؟ الثيرد تيرم بوزيتيف وله سكوير روت؟ بس ما نقدرش نقول انه بيرفكت سكوير الا لما نتاكد من الميدل. عشان نتاكد من الميدل هنجيب سكوير روت الفيرست تايمز سكوير روت الثيرد تايمز 2 تايمز 2. طيب سكوير روت الاولاني هيبقى 2x، سكوير روت التالت 5 تايمز 2، طلع الكلام ده equal 20x، طلع equal فعلا الميدل. جميل، طلع زي الميدل اهو، يبقى yes perfect square. طيب example 2 جه قال لي 9a باور 2 minus 4 هنا بلس مثلا ولا ماينس 12x. طبعا ناس كتير هتقول لك الاولاني له سكوير روت والتالت له سكوير روت. غلط، التالت نيجاتيف، واحنا قايلين في الشروط لازم الاول والتالت يبقوا بوزيتيف. يبقى كده هقول له الاكسبريشن ده الثيرد تيرم از نيجاتيف، يبقى نوت بيرفكت سكوير. طب نشوف اكزامبل 3 برضو بيقول لي which، يعني عايزين which is perfect square. هنقول perfect square ولا لا؟ تعال نشوف. يقول لي 49 x سكوير x y. جميل جدا. الاولاني بوزيتيف وله سكوير روت،
والتالت بوزيتيف والسكوير روت. نتأكد، هنجيب سكوير روت الأولاني تايمز سكوير روت التالت تايمز 2. طب سكوير روت الأولاني 7x، سكوير روت التالت 5y تايمز 2 المفروض إنها 70xy. ما طلعش ايكوال الميدل، يبقى هنقول له نوت ايكوال الميدل، يبقى حضرتك نوت بيرفكت سكوير. جميل جدا. طب الفكرة التانية انه يجي يقول لك في السؤال فاكتورايز. الفكرة التانية هيجي يقول لك فاكتورايز. طب تعالى نشوف example 1. 4x سكوير بلس 12x بلس 9. طبعا نعمل تشيك. طبعا احنا لاحظنا ان الاولاني له سكوير روت والتالت له سكوير روت وبوزيتيف. نعمل تشيك كده على جنب. هنجيب سكوير روت الاول تايمز سكوير روت التالت تايمز 2 تطلع بعون الله 12x، يبقى ده بيرفكت سكوير. الفاكتورايز بتاع البيرفكت سكوير سهل جدا. هنقول ايكوال براكت 1 باور 2 براكت 1 باور ايه 2. هنجيب سكوير روت الاول سكوير روت ال 4x سكوير تبقى 2x، وهنجيب سكوير روت التالت 9 وعلامة النص في النص بس. طيب طالب تاني ما خدش باله من الاول والتالت لهم سكوير روت ولا عمل التشيك بتاع البيرفكت سكوير وهيحلها زي الدرس اللي فات. مش هنا في 4؟ جميل جدا. قام رايح الفور ضاربها في الناين بقت ايه، والناين دي هننساها. جميل. وقام عامل براكتين زي ما اتعلمنا في الدرس اللي فات 4x. طب اللاست تيرم بوزيتيف يبقى العلامات سيم زي النص. طب ال 36 كام في كام؟ الصم بتاعهم 12. 6 تايمز 6. نسأل نفسنا هنا في كومن 2 وهنا في كومن 2. نقوم عاملين ايه؟ عاملين البراكت الاول ديفايدد 2 اداني 3x بلس 2، والبراكت التاني اسف هيديني 2x بلس 3 2x بلس 3. جميل جدا. طب والبراكت التاني هنشوف. تعالى يا بابا، البراكت الاولاني اداني 2x بلس 3 والبراكت التاني برضو يا سبحان الله 2x بلس 3. طب ما البراكتين زي بعض، يبقى بدل ما نكتب براكتين زي بعض هنكتب براكت 1 باور 2. طلع الانسر بطريقة الحصة اللي فاتت هو الانسر بتاع النهاردة. بس طبعا لأسهل ان انت تاخد بالك لو الاولاني والتالت لهم سكوير روت يبقى حاول تعمل تشيك. تعال نشوف اكزامبل تاني على الفاكتورايز. قال لي 20x باور 3 وعندنا مثلا هنقول ايه 49 y باور 2 وهنا 60 xy x باور 2 y وهنا في x. طبعا في اول حصة خالص واول حاجة قلناها لازم نتأكد الاكسبريشن بتاعنا مترتب. مترتب. هنا x باور 3 هنا x باور 2 هنا x باور 1. طب في كومن؟ الواد اللماح هيقول لي في كومن يا مستر، النمبرز دي كلها موجودة في تيبل 5. جميل. والاكس كمان كومن. وهنقوم فاتحين براكت وماسكين كل واحد من دول عاملينه divided 5x. هنا divided 5x هنا برضو divided 5x. اول ترم اداني 4x سكوير، بعد كده 12xy، بعد كده 9y سكوير. طيب الاكسبريشن اللي فضل جوه البراكت الكبير ده هذا الاكسبريشن عبارة عن تراينوميال. طيب
خدت بالنا ان الاكسبريشن الفيرست تيرم هنلاقيه له سكوير روت. شايفين الفور اكس سكوير دي لها سكوير روت، والناين واي سكوير دي لها سكوير روت. طب ما تيجي نعمل تشيك على جنب. سكوير روت الاول هيبقى 2 اكس، سكوير روت التالت 3 واي تايمز 2 طلعت 12 اكس واي. يبقى فعلا ده ايه؟ بيرفكت سكوير. طب هنكتب ال 5 اكس اللي هي الكومن، وبدل البيرفكت سكوير قلنا هنعمل براكت 1 باور 2 سكوير روت الاول سكوير روت التالت علامة النص في النص. جميل جدا. طب الفكرة التالتة في البيرفكت سكوير، لازم نكون عارفين 3 قوانين حافظينهم وفاهمينهم كويس جدا. لو انت عايز الفيرست تيرم لها قانون جميل جدا، براكت باور 2 الميدل اوفر 2 تايمز سكوير روت السيرد. طب لو عايز السيرد نفس القانون اهو، الميدل اوفر 2 تايمز سكوير روت الفيرست والباور 2. طب لو عايز الميدل قلناه هيطلع بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت الفيرست تايمز سكوير روت السيرد تايمز 2. طب هنا يجي لك ازاي بقى؟ هيجي السؤال اهو يقول لك كومبليت تو بي بيرفكت سكوير. عايز كومبليت اول واحده، قال لك ايه؟ تعال نشوف. كاتب 36x باور 2 بلس سبيس بلس 49. طيب هو دلوقتي السبيس ده اللي هو مين؟ الميدل. طب اقوم على طول طالما انت عايز الميدل اكتب له قانون الميدل ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت الفيرست تايمز سكوير روت السيرد تايمز 2. طيب ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت الاولاني 6x سكوير روت التالت 7 تايمز 2 ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف 6 تايمز 7 تايمز 2 طلعت 84x. يبقى هنكتب مكان النقط بوزيتيف اور نيجاتيف، وما تنساش بوزيتيف اور نيجاتيف. طيب ممكن يجي يقول لك اهو سبيس بلس 30 اكس بلس 25. احنا عايزين مين؟ عايزين الفيرست. نقوم كاتبين الفيرست ايكوال براكت باور 2 الميدل اوفر 2 سكوير روت السيرد. جميل جدا. براكت باور 2 الميدل بكام؟ ب 30x 2 سكوير روت السيرد بكام؟ 5. طيب 2 تايمز 5 ب 10 وهنا كام؟ 30. طب ما ال 30 هتتكنسل مع ال 10 هيفضل 3. يبقى فضل فوق لو انت واخد بالك معايا فضل 3x اهو. هقول له ايكوال فضل جوه البراكت 3x باور 2. 3x باور 2 هنضربها في نفسها 3 تايمز 3 9 x تايمز x باور 2. يبقى مكان النقط هنكتب 9x باور 2. اكزامبل 3 يقل 100x باور 2 ماينس 180x y بلس. طب النقط دي او السبيس دي عايز ايه؟ عايز السرد. نقوم كاتبين السرد. الرول بتاع السرد ايه؟ براكت باور 2 الميدل اوفر 2 تايمز سكوير روت الفيرست ايكوال الميدل
الميدل بكام؟ نيجاتيف 180 اكس واي. طب 2 تايمز سكوير روت الفيرست 10 اكس. طب هنعمل ايه بعد كده؟ تعال نشوف. هنكنسل الاكس مع الاكس، او الاكس مع الاكس. طب 2 تايمز 10 20، وهنا دي كام؟ 180. ال 20 مع ال 180 فيها 9، هيفضل جوه البراكت نيجاتيف 9 واي all باور 2. هنجيب الكلام ده باور 2، نيجاتيف تايمز نيجاتيف بوزيتيف، 9 تايمز 9 81 واي باور 2.